أن طلب من ده كان من يومين الجبهة 3 لكن يعني قانونية. لم يتم حتى الآن نقله إلى زنزانة لا ولا نقل، تم هو نقل. نقل وتم إعلان ده، يعني ده في مؤتمر صحفي تم الإعلان طيب. إن هو تم نقله. طيب لو هنروح لدعوة تانية برضو انتوا كجبهة ومركز العدالة والحريات رفعتوها ضد يعني الأرمن الخاصة بأردوغان، خاصة فقط بالجبهة الشعبية. يعني دي الدعوة قامت بها الجبهة الشعبية، إنما إحنا ضد بنفتح مذابح الباب الأرض لتضامن جميع من ينحازوا في المقام الأول للإنسانية. الموضوع ده وده عاوز بس أتكلم فيه، لأن إحنا في ناس بتقول اشمعنى في الوقت ده. بعد 30/6 حتما ولابد يتم تقديم وجه حضاري، حتما ولابد يتم تقديم إلى العالم كله إن المصريين في حالة من الصحيان، في نوبة صحيان كبيرة، وبالتالي إحنا بننحاز في المقام الأول للإنسانية. سنة 1915 كان في مذبحة ومذابح تمت في حق الأرمن، راح ضحيتها 1.5 مليون من خلال الأتراك وتاريخهم طبعا الإجرامي. وطبعا هنا عاوز أقول إن الأتراك تحديدا منذ سنة 1831 وفي حالة من حالات نقول الحقد المكتوم تجاه الدولة المصرية منذ معارك محمد علي والدولة العثمانية. الحقيقة انه الواضح بالحقد المكتوم ده تم الإعلان عنه ده تم مؤخراً. الإعلان عنه، وده تم ترجمته في انحيازهم لجماعة أتت في خلال عام لتقزم مصر، لتحدد مصر لمصلحة المشروع الأممي، وبالتالي كان حتما ولابد يتم تقديم وجه مشرف لينا بانحيازنا للإنسانية. ومن هنا بدعو كل منظمات المجتمع المدني التي تنحاز إلى الإنسانية في التضامن. الجلسة كانت تحدد لها يوم 5/11 الماضي، ده كان موافق طبعا رأس السنة الهجرية، واتأجلت أو ترحلت ليوم 26/11. نتمنى من كل منظمات المجتمع المدني أن تتواجد عن بكرة أبيها يوم 26 في مجلس الدولة في القاهرة، لتكون مشاركة ومتضامنة مع الجبهة الشعبية لمناهضة إخوانة مصر اللي تحصلت، وده يعني بنقوله وما حصلش قبل كده، على توكيلات من الأرمنة المصريين. تحصلت على يعني توكيلات من الأرمنة المصريين. انتوا دلوقتي كجبهة اللي قدمت الدعوة أو اللي رفعت الدعوة معاكم توكيلات من الأرمن نفسهم، ليكون في ظهير قانوني إن احنا نرفع الدعوة. مش من حقنا نرفع الدعوة، لأن لازم يبقى في ظهير قانوني. ظهير قانوني يتمثل في الأرمن المصريين، وكانوا ضحايا، يعني أجدادهم كانوا ضحايا لهذه المذبحة الإجرامية من قبل المريض أردوغان، عصابة الإجرام التركية. تمام؟ ولكن هو ده برضو هنا يعني نقول لماذا رد الفعل الرسمي المصري يتأخر كثيرا؟ يعني أنا عاوز أوجه هنا سؤال وأقول متى يتم إعلان دولة تركيا أن السفير القطري غير مرغوب فيه؟ يعني إحنا عارفين أن في الدبلوماسية في مرحلة معينة بيتم إعلان السفراء الدول النظراء منهم غير مرغوب فيهم. إمتى ده يحصل في مصر؟ النهاردة تركيا بتستضيف باستمرار اجتماعات التنظيم الدولي. النهاردة تركيا بتصدر، كانت من فترة في زخم الأحداث من بعد 30/6 كونتينر جاء في ميناء بورسعيد وكونتينر جاء في ميناء اسكندرية في ذخائر من تركيا. احنا فاكرين طبعا الموضوع. طب متى يعلن السفير التركي انه غير مرغوب فيه؟ يمكن كان معانا من شويه احد المتصلين اللي طالب بده، اللي هو طالب بانه يتم طرد السفير القطري والسفير التركي. دي رغبه شعبيه حقيقيه. يعني انا لك ان تتخيلي، انا من منطقه شعبيه، انا من منطقه كرموز، منطقه شعبيه في اسكندريه، الخشابين. الناس بقت تاكل وتشرب سياسه. تخيلي ان الناس حاليا قاعده قدام التلفزيونات، بدل ما كانت بتتفرج على المصارعه على الكوره بتتفرج على البرامج السياسيه. تخيلي لما انا بنزل اقعد واتناقش واتحاور مع الناس بيقولوا انتوا امتى الدوله المصريه تطرد السفير التركي والقطري. طيب. يعني طبعا يعني حتما ولابد الان، قبل كمان شويه، يعني دلوقتي مش بعد كده، يعني هو من شويه قبل النهارده المفروض يعني. طيب معانا استاذ